فبيتضح أمامنا أن رسم علامة الصليب كان باليد على الجبهة فقط، ولكن يبدو أن رسم الصليب كما نرسمه اليوم على الجبهة ثم القلب ثم الكتفين هو تقليد قديم للغاية، ذلك لأن ما يذكره القديس أمبروسيوس أسقف ميلان في القرن الرابع ربما يشير إلى ذلك حين يقول: نرسم الصليب على جبهتنا ثم على قلبنا، نرسمه على جبهتنا حتى نعترف علنا بالمسيح، وعلى قلبنا حتى نظل نحبه، ونرسمه على ذراعنا حتى يكون عملنا له. لاحظ التفسير القديم جدا ان احنا بنرسمه على دراعتنا عشان يبقى عملنا، الدراع اللي هو رمز العمل اللي الانسان بيعمله، يبقى عملنا من اجل المسيح. استقر رسم الصليب على الجبهة فالقلب فالكتف الشمال ثم اليمين منذ القرن السادس تقريبا. وتعليم آباء الكنيسة بيحذر من رسم الصليب بعجلة. فأحد كتابات القرن الثاني عشر الميلادي تقول: كيف ترسم ذاتك بعجلة، يعني بلا اهتمام، وتتهاون وتنسى الحميم، ويضيع عليك ثمار قوتك وقيامتك مع المسيح في المعمودية المقدسة. لو جينا للقرن الرابع عشر الميلادي بنلاقي العالم الطقسي ابن كبر بيورد فصل كامل عن رسم الصليب بإصبع واحد. بيفسر الكلام ده أنه قد ورد في التوراة أن الله تعالى أمر موسى عبده وبنيه أن ينضح بإصبعه من دم الذبائح التي يصعدها الشعب قربانا على قبة الزمان وأواني الخدمة، وعلى الشعب تطهيرا لهم، ولم يقل له أن ينضح بإصبعيه. يعني ده رأي ابن كبر في القرن الأربعة-عشر. وأيضا في تفاسير بتقول أن احنا بنرسم من اليسار إلى اليمين، أي أنه باعتمادنا بالثالوث المقدس انتقلنا من حزب اليسار إلى حزب اليمين. وذكر ذلك أو ما يشابه ذلك القديس كيرلس معلم البيعة بقوله في قداسه: من مشارق الشمس إلى مغاربها ومن الشمال إلى اليمين. وبالمناسبة دي بقى في حاجة اسمها دق إشارة الصليب اللي كان بيرسمها ولا زال الأقباط على معصم اليد اليمنى، وده كان رد فعل تمسك الأقباط بالصليب حتى الموت إزاء الاضطهاد الذي كان يلاقيه الأقباط في زمن الملك المنصور ابن قلاوون اللي تولى الملك سنة 1279 ميلادية. ده كان في عصر المماليك البحرية. التاريخ بيقول إنه كان ملك قاسي جدا خالي من الرحمة، ضيق على النصارى وأذاقهم أنواعا من الذل والهوان، وظل هذا التعسف مستمرا حتى عصر خلفه صلاح الدين خليل الملقب بالأشرف، والذي بدأ باضطهاد الأقباط اضطهادا شديدا، ولكنهم ثبتوا أمامه
ثباتا مدهشا، ولكي يعلنوا أن الاضطهاد لا يقوى على زعزعة إيمانهم، صاروا يرسمون إشارة الصليب المقدس على أيديهم. ومن ذلك الحين صارت هذه العادة مرعية حتى الآن. دي فكرة مختصرة عن رسم الصليب ومراحل تطوره في الكنيسة. ومن المهم نعرف أنه لا يمكن أن يتم سر من أسرار الكنيسة إلا برسم الصليب عدة مرات أثناء تتميم هذا السر. ألقاب الصليب في صلوات الكنيسة ألقاب كثيرة جدا: الخشبة المقدسة غير المائتة، خشبة عدم الموت، الخشبة الغافرة الخطايا، خلاص العالم، ميناء الخلاص، رجاء الخلاص، علامة الخلاص. ولكن لازم نكون عارفين أن قوة الصليب مستمدة من المصلوب عليه. ده كان فكرة عن رسم الصليب. شكرا خالص يا بونا، توضيح جميل جدا جدا جدا. ربنا يخليك تعيش وتعلمنا.